لا يحمل الحقد من تعلو به الرتب، ولا ينال العلا من تبعه الغضب. ومن يكن عبد قوم لا يخالفهم إذا جفوه ويسترزي إذا عتبوا. قد كنت فيما مضى أرعى جمالهم، واليوم أحمي حماءهم كلما نكبوا. لله در بني أبس لقد نسلوا من الأكارم ما قد تنسل العرب. لئن يغيب سوادي فهو لي نسب، يوم النزال إذا ما فاتني النسب. إن كنت تعلم يا نعمان أن يدي قصيرة عنك فالأيام تنقلب. اليوم تعلم يا نعمان أي فتى يلقى أخاك الذي قد غره